وين نحول؟ okay، Fortnite. okay، يلا. طيب، بحث. هسه خلينا نشوف. شوفوا، مثل ما تشوفون طلعت النسخة. wow، لقيت النسخة بسوق بلاي. هسه بس انطيها install. okay، سلام عليكم، وياكم على ودي فور، حلقة جديدة من فورتنايت. واليوم شباب راح اعلمكم شلون تحمل فورتنايت للاندرويد حتى اذا جهازك ما يدعمها بدون root. طبعا الطريقة كلش كلش سهلة، يعني فوق ما انتم تتصورون. فاكو طلب من عندي بس صغير واحد، بس صغير واحد، اتمنى تسوونه. طبعا شغله واحدة احتاجها منك، شغله كلش بسيطه، انت بالنسبة لك نقرة الزر، بس ما تدري ايش قد راح تعني لي هاي الشغله، ان تضغط هذا الزر. شوف، اشتراك، بس تضغط على هنا اشتراك، وعلى مود يوصلك اشعارات فعل هذا الجرس. بس يعني بس هاي الطلب مالتي. انت بالنسبة لك نقرة الزر، بس يعني شلون اقول لك، جدا جدا يعني لهذا الشيء. واضغط like للفيديو بدربك، يعني عجبك الفيديو اضغط like. okay، وهسه راح اعلمكم شلون تحمل فورتنايت. طبعا اذا نكتب هنا بالجوجل فورتنايت، okay، اذا نكتب هنا فورتنايت بالجوجل فما راح تطلع فورتنايت، لا، تطلع لك برامج وما ادري شنو، فما راح تلقى فورتنايت. يعني فورتنايت ما نازله على سوق بلاي. شلون راح تنزلها؟ طبعا هذا الموبايل قديم، مثل ما تشوفون نسخه قديمه. راح اخليك هذا الرابط البرنامج بالوصف. طبعا هذا تقدر تغير، شلون اوصف لك، الدولة مالتك، فتدوس على هاي العلامه، okay، تروح تنزل جوا تلقى اكو كلمة، ويني؟ هاي Japan، مثل ما تقرون Japan، يعني تحوله لليابان، لان تدرون فورتنايت الصينية او اليابانية نزلت لان كانت محظورة ونزلوها. هسه تقدر تحملها بشكل طبيعي بدون برنامج وبدون اي شيء. ومثل ما شفنا هذا الموبايل اللي عندي قديم، هسه تعرفون ليش قديم. طبعا بس تعطيه اتصال الثاني شوي لحد ما يتصل. okay، تحط هنا صح وتعطيه okay على مود يقبل. هسه بس الثاني على مود يطلع لك مفتاح فوق. تعرفون انتم تسوون هاي الشغلات، لان اتذكر نزلتوا سايفون على مود تفتحون VPN من نسد الانترنت بالعراق. يعني اللي بالعراق يدري شنو السالفه. وحاليا انفتح النت، فهم راح ترجعون لل VPN، لان على مود تنزلون اللعبة وبعدها مسحوا البرنامج. راح اخلي لكم الرابط مالته بالوصف. بس okay، حاليا اعتقد كمل. بالله خل نشوفه. طبعا اعتقد كمل. طلع لك مفتاح فوق. طبعا تروح على ال setting. هسه اذا طلع لك مفتاح فوق تروح وين؟ هاي طبعا مثل ما تشوفون النظام القديم. تروحون على apps، تطبيقات، وتدورون على سوق بلاي. هسه هنا راح نظل ندور وين سوق بلاي. سوق بلاي وين هو؟ وين راح سوق بلاي؟ بس لا عديته، هرب. وين راح سوق بلاي؟ okay، هذا مثل ما تشوفون جوجل بلاي ستور. احط لكم عليه اللي ما يعرفه، يعني شكله هيك. راح تعطي ايقاف اجباري. okay، دوسها، تعطي okay، فراح تنتظر شوية، راح تنتظر على ما يخلص. في النوب تعطيه مسح البيانات او clear data، تعطي okay. هسه حاليا انت خلصت نص الشغل، كل شيء. هسه انت اذا مكمل هيك غير نص الشغل خلصته. هسه okay، هسه خلص بعد ما مسح بيانات. نرجع السوق بلاي، نفتح سوق بلاي. okay، وهسه راح نجي نفس الشغلة، نكتب، okay، خليه يطلع، نكتب، وين نحول؟ okay، فورت نايت. okay، يلا. طيب، بحث. هسه خلينا نشوف. شوفوا، مثل ما تشوفون طلعت النسخة. wow، لقيت النسخة بسوق بلاي. هسه بس انطيها install. okay، طبعا هاي النسخة. okay، install. هسه حاليا مثل ما تشوفون بدأت تثبت من سوق بلاي، وما حطيت لا root ولا بطيخ. طبعا خلينا تاني التحميل يخلص وارجع لكم، اعتقد لان يطول. okay، وراها تفتحها راح تفتح لك اللعبة بشكل تلقائي، فراح يطلع لك download للملفات. تعرفون انتم download كلش سهل. طبعا بس تنتظره منا لحد ما يعد لل100. طبعا شوية تطول، فما اعتقد انا راح ابقيها كلها، لان تطول تحميل تقريبا هيك جيجتين او هاي، لان اللعبة كبيرة. يعني شلون اوصف لكم، شوية كبيرة اللعبة، فمو صغيرة. Okay، فخلي يخلص التحميل وارجع لكم. Okay، ورا 15 دقيقة يا شباب، مثل ما تشوفون اللعبة حاليا قاعد تفتح. بس خلينا ننتظر ال loading شوية، يطول اعتقد. طبعا لازم عندك حساب انت مال Epic Games على مود تخليه باللعبة، او تقدر تربطها على جوجل بدون ما اسوي لك حساب، okay تربطه بحسابك مال سوق لنفسه. يلا فتحي، والله ملينا يا اخي. يلا خلينا نشوف اللعبة. Okay، راح تفتح loading. طبعا شوية تعلق لان جهازي ضعيف، هذا مثل ما قلت لكم النسخة مالت الاصدار قديم، يعني مو ذاك جهاز الثاني. Okay اصدقائي، بعد ما فتحت اللعبة ما ادري شنو صار، علقت. فاول ما تعطي loading طبعا راح اقول لك التحكم شنو تريد انت تختار، فانا راح اختار التحكم هذا العادي. تعطي got تي اي، راح تبدي وياك اللعبة مثل ما تشوفون. اشتغلت مثل ما تشوفون. هذا حسابي قديم عندي، طبعا حساب دائما موجود عندي، فبس تضغط. شوف خلنا اراويكم، خاف تقولون طريق اللعبة مو شغالة. راح ادوس play وراح ادخل game قدامكم. فمثل ما تشوفون هسه كتب لي loading. Okay، حتى خاف اللي يقول هذا اللي يقول مثلا اللعبة ما تشتغل، لو كذاب، ما طلعت لي قدامكم الطريقة شغالة، واللي ما صارت وياه ما ادري يجوز عنده خطأ، خي يعود الشرح ما اعرف. حتى لحد شوفوا قدامكم قاعد العب باعه، حتى ال battle pass الاخير، خاف يقولون مثلا نسخة انت جاي تنصب علينا او هاي، فكل شي شغال قدامكم. هسه راح يبدي ال game، حتى راويكم الخريطة الجديدة اللي نزلت، هاي اللي بيها الصحراء، مو القديمة، على مود لا تقولون نسخة قديمة لو الفيديو مسوي لهم، لان التعليقات كلها شلون وليش وغلط وما ادري شنو. هاك شوفوا مثل ما تشوفون اللعبة شغالة، كل شي ما بيها، واخر كلش حتى المهمات ما كلش هاي المهمات مال الاسبوع الخامس، بعد ما السادس بعده ما نازل. اذا تشوفوا السادس في الفيديو هذا شويه قديم من الخامس، فيعني اذا ناس يشوفونه ورا فتره، لان كل العالم على قولي ورا 100 سنه يقولوا لي شو هذا قديم الفيديو. طبعا قديم اذا انت شايفه ورا 100 سنه يا اخي، والله ما ادري. هاي لعبه مثل ما تشوفون شغاله. الرابط البرنامج راح اخلي لكم اياه بالوصف للي يريد يحمله ويحمل النسخه من اليابان او النسخه الصينيه. طبعا تقدر تغير اللغه مالتها تحولها انجليزيه، بس هي نسخه صينيه تبقى. فبس اعتقد اللي هنا وصلت لكم نهايه الحلقه. لا تنسون تطقون ب like وتشترك بالقناه، واتمنى تشاركون المقطع هذا وبكل مكان على مود يشوفون شلون يحملون هاي النسخه، لان هاي النسخه صراحه ما حد مسوي عليها شرح، فما يدرون ان النسخه نازله باليابان، فما اعتقد واحد انه يدري النسخه نازله، بس يدرون انه نزلت بالحاسبه، ما يدرون انه نزلت بالموبايل. فاضغط like فيديو، اشترك بالقناه اذا ما كنت مشترك، والطريقه بدون root لا تنسون هذا الشيء. وبس يلا شباب، مع السلامه، bye bye.